المطي اول ما صار الحشد سالوه قالوا له شنو رايك بالحشد؟ قال الحشد يبوقون ثلاجات. تطور المطي، شمروا له جت زايد، قالوا له هسه شنو رايك بالحشد؟ قال لهم الحشد ذولا ميليشيات. بعدين هذا المطي لبس قاط ورباط، قالوا له هسه الحشد شنو رايك بيه؟ قال لهم الحشد ذولا تبعية لايران. بعدين تطور المطي شوية وقعدوا على ميز وقام يشرب قهوة، قالوا له هسه شنو رايك بالحشد؟ قال لهم لا، احنا حشد مرجعية وحشد الولائي، احنا ما لنا علاقة بحشد المرجعية. بعدين تطور هذا المطي، تطور صار عنده وسائل تواصل اجتماعية وينشر وهاي، قالوا له هسه شنو رايك بالحشد؟ قال لهم انا ما لي علاقة بالحشد، انا لي علاقة بالقاده بس. بعدين هذا المطي صار ناشط وبالمظاهرات، قالوا له هسه شنو رايك بالحشد؟ قال لهم والله احنا ما لنا علاقة بالحشد قبل، ذولا زينين، احنا لنا علاقة هسه بهذا الحشد الجديد. عزيزي، اذا شفت روحك انت مريت بجميع هذه المراحل فاعلم انك مطي ثم مطي ثم مطي.